وصول المنتخب الوطني الجزائري الى مدينة الدار البيضاء المغرب اليوم، وشكون اللي جا معاه؟ جا معاه السي الوزير اللي كان يتغيب في الاجتماعات في الكاف ويتهرب ويتعنطر وكذا منا. واليوم علاش جيت؟ واش اللي تبدل؟ واش قرصوا لك ودناك؟ واش زيروك في la CAF؟ واش اليوم جيت تجري؟ اليوم جيت تجري مع المنتخب باش تحضر لهذه المقابلة ديال غينيا اللي غتكون في ملعب محمد الخامس في الدار البيضاء. اليوم جيت تجري وفي الاتحادية تلعبها قافز المغرب ما تذكرهاش. هذا حتى اليوم شوفوا التصاور، حتى اليوم ما ذكرش المغرب، مدينة الدار البيضاء، يعني مدينة الدار البيضاء عادي، يعني باش تعرفوا النقص اللي عندهم. اودي كون جيت انا، كون راني مشيت للمغرب والدار البيضاء، كون انا بهدلتكم تما بفيديو كون ندير به ال buzz، نبهدلكم مباشرة. هذه ديال الاتحادية DZ News حتى هي ما ذكرش المغرب، باش تعرفهم بالله رخاص رخاص ما راضيينش. المغرب فاتكم، المغرب هرب عليكم، بغيتوا ولا كرهتوا. باش ما انت روح شوف البنية التحتية، تفرج الدار البيضاء. سي وليد صادي وصحافه الزيكو، كان شي بعض صحافة الزيكو راهم معكم. تفرجوا في مدينة الدار البيضاء كي دايرة، تفرجوا. المغرب terrain ملاعب ملاح، climat تاعنا كيف كيف. ملعب عالمي، ملعب تحفه، حضور جماهيري كبير. ملاعب عالمية بصيغة عالميه، تقدر تكون تنظيم عالمي، تقدر تنظم اي تظاهرة مهما كان الحجم تاعها. المنظمين كانوا موفقين لدرجة كبيرة، خاصة في حفل الافتتاح ياخذ العين معناتها. كي تشوف تعرف بلي كاين تعدد ثقافات في البلاد هذه. هذا شيء، التنظيم كان اكثر من رائع. ما عندكش مسؤولين يتحكموا في كرة القدم وفي الرياضة en général، ما عندكش، ولهذا ممكن اللي يجي يحكم في مش مسؤولين نهضر، ما كانش اللي ça soit في الرياضه، le sport en général et le football en particulier. انا ليا ما كانش مسؤول، لان ما ينجموش يديسيديو على هذا ستاد نيلسون مانديلا. تقول يا محمد سيدي مانيش عارف واش كاين هنا، ما ينجموش يديسيديو. Donc كي ما ينجموش يعني المشكلة في المسؤولين. Bien sûr. في اتخاذ قرارات حاسمه. Bien sûr، ما كاش. نعم، محمد. لا شوف رضوان، تبعت انا تدخل تاع رئيس الرابطة وين قال هذا لو حط يده على نيلسون مانديلا ماذا به يرفعها. نديروا في الندوة الصحفية بعد. ايه، وهو حتى هو ماهوش عارف، يعني لدى المسؤول الاول على لا عارف عارف. لا لا عارف، ما تقوليش مش عارف. هو على حسب كلامه. لا لا، انت خليك تهضر معاه، هو عارف. وعارف. وقال لك اللي حط يده. إيه، يقول اللي حط يده. وانا علاش قلت لك ما كاش مسؤولين؟ تاع واش نديروا؟ Ça soit tous les domaines، ما كاش. تاع واش نديروا عليه؟ اللي يتحكم في الرياضة وفي الكره. تاع واش نديروا كيما يديروا. يعني انت تعتقد معيد، سامحني على المقاطعة، انت تعتقد انه لما صرح في التلفزيون العمومي، جاء وصرح في التلفزيون العمومي بعد مشاهده لبعض اللقطات ويقول هاوليك هنا اذا هذا من الناحية التحكيميه الحكم اخطا، لم يخطئ في هذه اللقطة وفي هذه اللقطه، ومن بعد يقول انايا ما نقبلش انه الناس اللي راهي حاطه l'arbitrage هنا، كاين شخص او شخصين، قال لك ناس راهي حاطه، محسوب هذاك الوقت ما كانش على بالو شكون هي كان. لا شوف، بدون شك عارف، بدون شك. نديروا حاجة واحدة رضوان، هذا نيلسون مانديلا نديروا كيما ويمبلي، ملعب ويمبلي، هذا هو المنتخب الانجليزي ويمبلي، غير المنتخب الانجليزي والنهائيات تاع الكاس. المنتخبات الاخرى تلعب في ويمبلي. Oui، كي يلعب المنتخب الانجليزي. هذا منتخب النسوي. إيه، ما نديروا المنتخب النسوي ماشي. خلاص نديروا، قولوا لنا بلي هذا الملعب ماشي تاعكم، تاع المنتخب الوطني، ونحبسوا. هي ممكن اذا حبينا نلقاو ظروف مخففه، ممكن بسبب هذا بعض الاطراف هي تتدخل بالتليفون، قال اسمع خلينا نصطاد مليح، ممكن بالك على جال Coupe d'Afrique. خاوين وصلنا انا بكره والله. اسمح لي رضوان، هذه question تضحك، normalement نضحكوا دوكا. على من رانا نتكلموا؟ على من؟ على ملعب. ملعب، ماشي قال زعما حاجة ما باش une zone، زعما قال يخدموا فيها ال nucléaire، قال تدخل تخاف، zone interdite. Non، انا نتكلموا على ملعب، عيب. صح. عيب، راينا ضجه كبيرة وهذا ما واش خلاونيش ندخل. هذا ستاد هذا يا ناس، خافوا ربي، ستاد هذا، ملعب تاع كره قدم، فاهم؟ ومن حقه الدولة الجزائرية بنات ملعب، وشنو باش وشنو يديروا فيه؟ تصاور نديروا لنا musée. قال ما على باليش انا دوك غير زعما غير l'équipe nationale، حنا ماناش ضد المنتخب الوطني parce que بلادنا، فهمتني؟ Mais المنتخب الوطني ما عندوش غير براقي، يقدر يروح لوهران، يقدر يلعب في عنابه، يقدر في قسم. منتخب وطني تاع الجزائريين كاع تاع 58. وكان عندنا exemple stade شباب في بشار كيما تاع براقي، يقدروا يروحوا لبشار اللي هي فريق وطني. Parce que même في بشار جزائريين. وفي المنيعه جزائريين وكاع. نظن انا اليوم تلحق وين انت دوك زعما دوكا كيهضر هذا تاع المدرب تاع المنتخب النسوي، زعما شغل حاجة شفتوا، شغل يعطيكم الصحة يا بلا ما كاش. ما كانش يعطيكم صحة بلا مزيتهم. المفروض تلعب فيها. الدولة الجزائرية بنات ستاد يا اخي، تكلم مع الرئيس، جاب لي ربي رئيس جمهورية تكلم. انا طرحت سؤال وقال لي يعطيك الصحة. هذه المنشات للشباب. للشباب. donc انا زعما دوكا كي يلعبوا فيه زعما CRB، لا لا، بلا مزيتكم يلعبوا فيه CRB، ويحبوا يلعبوا فيه JSK بلا مزيتكم، يحبوا يلعبوا فيه مولوديا، يحبوا يجوا مع باش انا الصاوره يلعبوا فيه، تقدر تمدوا له. لأنه مخدوم باش تلعب فيه. مخدوم اسمع، هذا ستاد ما تحته واحد، و les stades باش نعطيك معلومة رضوان، les stades تاع الجزائر ما كاش اللي عنده ستاد باسمه، ما كاش ولا فريق. كاع les stades بناتهم الدولة الجزائريه. ماشي قال زعما كيما تروح لفرنسا، قال ستاد تاع ليون، تاع ليون. مارسيل فيلودروم. مارسيل فيلودروم، فهمتني؟ ماشي تاعهم، لا تاع لا، ماشي تاعهم. البلدية. تابع لابي كيما لا، تاع ليون تاعهم. كيما تاع ليون ليون تاعهم. تاعهم، كاين des stades تاعهم. Parc des Princes. في ماشي تاع الانجليز PSG. امارات تاعهم، تاع ارسنال، كاين des stades تاع les clubs هو يتحكم فيه. انا اليوم نظن normalement ما نكثروش الحس على هذه الامور. هي من المفروض يلعبوا قبل. ماشي ما لا بصح كاين من قبل. solutions رضوان، انت بصح دوكا كاين حبيت مشكل. السيف. شباب بلوزداد. خلونا متمسكين. شباب. يلعبوا. ماشي كيف كيف دوكا، ما كي تعطي له les exemples يقول لك. لا لا، ماشي كيف كيف. علاش؟ parce que ما كوش six matchs، كيفاش ما ما كوش six matchs maîtrisé. retard، six matchs retard. انا نهضروا، كاين مشكل في الجزائر. الجزائر، والله. نهضروا على المشكل تاع الجزائر. خلي التوانسة مريقلين روحهم، كاع مريقلين روحهم، غير احنا اللي رانا نترينيو برك. premièrement، كاينه fédération ولا ما كاش؟ bien sûr كاين fédération. يا مانيش عارف انا شكون، قلنا شكون اللي يديسيدي فيها؟ رئيس الاتحادية المفروض هو يديسيدي والمكتب الفيدرالي. واش يديسيديو؟ يديسيديو في الكره الجزائريه. ما من مش المفروض. يديسيديو في.